باهي الفيديو اليوم باش يكون مقرونة سباغيتي بالفروي دماغ. فوالا هذه بالنسبة للعباد اللي عايشة في ألمانيا يلقاوه في كوفلاند. بون هو 450 جرام. باهي مش خايب. هاوكا حطيته لهنا في حطيته يستقطر بعد ما غسلته، حطيت برشت عليه الثوم. بالنسبة شنو موجود فيه؟ موجود فيه كلامار، كريفات، حتى من القرنيط الصغير، قاسينه كل شيء طرف صغار. باهي جينا في المقلة حطيت بصل وعندي قرن فلفل حار، قصيته طروف جيدين وحطيتهم يتقلوا بصل جيد، خليهم يتقلوا ويذبلوا شويه. كي يذبلوا شويه بركه هكا نزيد لهم الفروي دماغ مع الثوم، شربت عليه الثوم زو نحطوه. فوالا نتقلى شويه مع البصل والفلفل الحار، يعني نموت على الحاجه الحار، اللي ما يحبش الحار ما يحطش. خليهم يتقلوا شويه ونخدو ونحطو الفاح كالعاده، فلفل اكحل، هذيك اللي زمان الفلفل اكحل، نحط الملح شويه ومن بعد نزيد نذوق ملح و شويه كركم، شويه كركم هكا. وانا عندي الثوم الشيح هذايا نحط منه زيادة شويه، هو الحقيقه ما يعطيش جو كبيره، يعني ديما الثوم الفريش ديما خير. مي بون نحطو منه مسيج، ما نحسوش يعطي جو هكا قويه. عندي زيادة الفلفل هذايا المهروش، هذا نتاع الدراك، وحار حار حار على الاخر، انا نحب الحار. نخلطوا مع بعضهم، تحط الفاح وقت القليان باش هكا يدخل الجو في وسط بعضهم هكا ويصيب ريحه مزيانه. فوالا حطوا ورقتين غار والا نقولوا احنا رند يفوحوا هكا يسيبوا الفاح بريحه. نديرها قاعده تتشكشك شويه. اوبس خليوها هكيكا شويه مينوت 2 مينوت هكيكا، او بيان 2 مينوت، ونحطوا الطماطم شنو عندي طماطم هذيا ليكيد شويه باش نزيد عليها الطماطم. نورمالمون هذيا نتاع جماعه ايطاليا، اما يبيعوا فيها زياده في المانيا لهنا هكا برودوي ان ايطالي. هذه نزيد عليها طماطم المعجونه، طماطم المعجونه هذه طماطم كيما نتاع تونس، هي نتاع تركيا اما كيما نتاع تونس هيك.
salsa سي توماتس. فوالا نحطو من توا. انا نعملها مطمطمه باش تقدر شويه، نحبوها هكا مشخشخه كيما كيما المقرونه متاع تونس ولا باللحم وبالحمص ولا بالدجاج، ولا نحطو الكل هنا. ونحركو. تاخد طماطم جوست تقلية هكا صغيرة، ونصب عليها الماء يغلي، ماء سخون. نزيدو الماء سخون يغلي. في المرحلة هذه انا مع الطماطم نحب نحط الحبق ولا اوريغانو. هو نورمالمون حبق شايح يفوح زيادة على الاخر، تنجم تحطه في البيتزا ولا في هكا مقرونه نتاع فروي دماغ. فوالا فوالا نخليوها تويكا تغلي في عقلها بعد ما حطينا لها الماء وفوحناها الكل، تقعد تغلي لين تنشح. وهيك هي. الوغ المقرونه لهنا طفيت عليها ساي طابت وليت عاقده كما قاعدين تراو. باهي حطيت الماء تاع المقرونه يسخن. نستعمل انا الباريلا هذه نوعيه زيادة طليانيه نوما ايس. انا ناخذ نور واحد، ما تقعدش برشا باش تصير غاي مينوت 3 مينوت صافي ساعه وبين على الاخر. انا تعجبني كي تبدا جيده، محبيش خشينه برشا هيك. هاو نحطو توا نستناو الماء يغلي، نحطو فيه المقرونه وصايي حضرت. اي فوالا نوتخ سباغيتي حضرت، وبنينه بنينه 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 وحاره سيرتو. صحه وبالشفاء في فيديو اخر.